وضرب الدريه لودنها بحال ما هكا، ضربها بموس. قسمات على جوج. قسمات على جوج، باقا شاده شويه ما عندها، دفعها في الدروج ما مره ما جوج، كي كركبها مع الدروج يديها شتيها بحال ما كان هذا مهرسه من يديها ومهرسه من هنا. لا حول ولا قوه الا بالله. هذا هو الجزاء ديالها، هذا هو الجزاء ديال هاد السيده هذه. ما كانش هنا الطابليه ديالها، الطابليه ديال الخدمه لقيتيها هكا، الطابليه ديال الخدمه. لقيتها لابسه، طلعت معايا بالطابليه ديال الخدمه، طلعت معايا بحال ما هكا. اذا ما هزه مع حتى حاجه اخرى من غير الطابليه. ما هزه معاه. انا كنشهد على راسي غدا امام الله سبحانه وتعالى، هاد السيده كيما طلعت كيما باقا واقفه معاكم دابا، ما هزه معاه والو. السيده ما عندهاش باش تخلص الطاكسي، وانا ما قدرتش نسولها فاش طلعت ركبات. الناس شراو ليها ما تاكل وتعاونوا معاها باش قطعت ليها ال billet انا ديال ال train لمراكش وت annula باش يتخذ لها الحق ديالها ويوصل الصوت ديال هاد السيده هذه، حيت لا حول ولا قوه الا بالله. السيده ما عندهاش عائلتها هنا، ما عندها لا حنين لا رحيم، شكون اللي غيوقف معاها هنا؟ هذه اصلا سطاتي. اصلها من سطات وعندها عائلتها في مراكش، باش غيوصلوا هنايا. تواصلتوا مع العائلة. تواصلنا مع العائله ديالها. وريتهم الحاله ديال وريناهم الحاله ديالها، والناس مخلوعين، الناس مخلوعين على البنت ديالهم، وغادي يجيو غدا ان شاء الله، وقيلا غادي يجيو غدا في الصباح باش يكملوا الاجراءات. وبغينا هاد السيده اللي دارت هاد الجرم هذا، هذا راه جرم، هذه راه جنايه. هاد الشيء اللي دارت هاد السيده جنايه، باش تهرس السيده من يديها بجوج، تهرسها من هنا وتهرسها من هنا. شوفوا العظومه كي خارجين. وضرب الدريه لودنها بحال ما هكا، ضربها بموس. هاد الشيء يقدر ما يصدقو حتى شي واحد. ولكن هاد الشيء ولكن حنا محطوطين في امام امر الواقع، هاد الشيء بصح ماشي كذوب، وهاد السيده ما عندهاش علاش تكذب، هاد السيده ما عندهاش علاش تكذب. ايديها دابا غتكون مهرسه حيت من فوق. السيده مهرسه من يدها حيت ما كتقدرش تحركها، عوجه يديها شتيها بحال ما كان هاد العظام. هذا مهرسه من يديها ومهرسه من هنا، مهرسه شتيها. موظف لما كيتلاقى معاك كيضربها. من الدار قالت لك شحال من خطره كتكون نازله في الدروج كيدفعها، كتكركب في الدروج بهاد السنه باش تهرسات. ورينا السنه. هاد السنه باش تهرسات، ها انت شوف شوف حل فمك. قسمات على جوج. قسمات على جوج، باقا شاده شويه. كتلعب. شا هاد السيده، هاد الراجل ديال هاد السيده هادي اللي خدامه عندها دفعها في الدروج ما مره ما جوج، كيكركبها مع الدروج. بغينا نعرفوا واش هاد السيد هذا واش فيه الانسانيه ما فيهش الانسانيه، طبيعيين. واش هاد الناس بعقلهم ما عندهمش العقل، عندهم وليداتهم وكيتكرفسوا على ولاد الناس. لا حول ولا قوه الا بالله، لا حول ولا قوه، كيعجز اللسان على هادشي اللي كنشوف. دابا القطوط كيحنوا فيهم مع الانسان. حنا الحيوانات كنحنوا فيهم، ما بالك البشر، ما بالك البشر. والسيده خدامه عندك بالليل وبالنهار ما كتنعش، السيده من نقيه لك دارك. السيده منقيه لك دارك وموسخه هي منقيه. دارها مقابله خمسه نفوس. مقابله خمسه نفوس وديري لها هذه الحاله هذه، لا حول ولا قوه الا بالله. هذا هو الجزاء ديالها، هذا هو الجزاء ديال هذه السيده هذه. ونختم بقول الله عز وجل: وعند ربكم تختصمون. هذه السيده هذه غيتخذ لها الحق ديالها، سواء هنا سواء عند الله سبحانه وتعالى، ما غيضيعش. التعاليق كيقولوا سيروا البوليس سيروا البوليس، مشيتوا درتوا؟ مشينا درنا باش نديرو déclaration عند رجال الشرطه، وقال لك السيدي خصك تمشي سميتو عند رجال الدرك، حيت السيده محسوبه على المجال القروي ماشي المجال الحضاري، حيت السيده هزيتها انا من المجال القروي، وفين تمارس على هذا العنف هذا في المجال القروي. يعني خاص déclaration تكون عند ال déclaration خصها تكون عند رجال الدرك ان شاء الله. ومشكورين الناس ديال الامن، مشكورين الناس ديال الصحافه، مشكورين الناس ديال الدرك. حنا غادي نمشيو عندهم دابا ان شاء الله، وما غادي يكون الخير، والسلام عليكم. شوف شوف شوف، هذه العافيه هذه. ديال هادو؟ العافيه. العافية. وجهنا. حرقك بالعافيه. حتى هنايا، وكاينه واحده اخرى عاوتاني، ها هي واحده اخرى عاوتاني، كاينه واحده اخرى عاوتاني. مشاهدينا، هاد عندك 19 عام ياك؟ 19 صافي، شحال عندها؟ 27 عام، عفوا، في الاول قلت 19 عام، ما كنتش متاكده من السن، عندها 27 عام. الدريه مكرفصه ما تحمله الكلمه من معنى، ايدين ديالها العظومه كلهم خارجين. دايرين لها 1500 درهم، بحال 50 درهم النهار. كيخلصوها ب 1000. 1500 درهم للشهر. الصوم 50 درهم النهار ومقابله H24 خدامه. H24. ما كتنعش. هاي سولها واش كتنعس. ما دابا سولهاش لا بغات كتنعس. تداوي راسها شحال خاصها؟ أوه، ما شكون اللي عارف. وكما قال لك واحد الاخ، حارمينها من la CNSS، حارمينها من الحقوق ديال اللي كيعطينا القانون ديالنا. وتكرفيس من الفوق والعصا. تكرفيس والعصا، داكشي ما ندويش عليه، داكشي ما ندويش عليه، داكشي حاجة بوحدها. التعذيب والجوع، التعذيب والجوع. السيدة هذه علاش كتمارس عليها بحال باقا عبده، شي العبيد ها بالعبوديه، باقي كيمارسوا على هاد السيدة هذه، ما كيوكلوها حسيتي من ما كيشربوا. الشحات؟ ما انا تعلمت شي ما بقاش. واحد المعلومه، هاد الحوايج هادو راه هما باش جات النهار الاول. هادو كنصبنهم بالليل كنعاود نلبسهم عاوتاني. كتصبنهم. كنعاود نصبنهم في الصباح خصني نلبسهم عاوتاني. كتصبنيهم بالليل وتعاودي آه. نلبسهم فازقين هكا ونعس بهم. عمرهم شراو لك شي حوايج؟ والناس من دابا. سوري. اصلا الحوايج جاو لي رماتهم ليا كاملين معايا من الدار. ميسورين. علاش؟ هكاك بغات رماتهم ليا كاملين. الظلم، هاد الناس. اصلا هو هادشي ماشي طبيعي. ولا ماشي طبيعي، هادشي ماشي طبيعي. السيدة مهضومة بالحقوق ديالها بزاف. ايوا اش نقول، الله ياخذ الحق في الظالم. هاد السيدة بغينا الصوت ديالها يوصل، بغينا الصوت ديالها يوصل في اقرب وقت ويتخذ لها الحق ديالها باش نعرفوا هاد الناس هادو واش كاينه السيبه في البلاد، واش ما كايناش، اكيد الامن غيدير الخدمة ديالو. خصنا نعرفوا هاد السيدة هادي واش كانوا كيعتبروها هما انسان ولا شي حاجة اخرى، حيت صعيب باش تشرح هاد الشيء هذا، بتقول هاد السيدة كانت خدامه، هذه خادمه البيوت، هذه ما كانتش خادمه البيوت، هذه كانت معتقله، هذه كانت معتقله، لا ماكله لا شراب. واحد المعلومة على اللسان ديالها، هاد السيده هادي كتنعس حتى 3 3 3 ونص الصباح وكتفيق مع 6 الصباح، يعني بعد ما كتنعش ها كدير كلام. ما كاين فراش لا والو، نعس الارض نيشان، ما كاينش لا ما كاينش الفراش لا والو، لا مخده لا فراش لا غطا، واخا البرد كاع. فين هادشي؟ في الدار عندها؟ انا في الدار عندهم واحد البلاصة كنفرشاش وكنعس فيها. ما مفرشاش؟ اه فراش كنعس فيها. عرفتي كلشي جنابي كيضرني بالبرد، كلشي كيضرني بالبرد، بقيت قادرة نهضر. لا حول ولا قوة الا بالله. مشاهدينا والله الا هادشي كيقطع في القلب. مشاهدين، كنتي كتقراي؟ فايته كتقراي؟ قريت ثاني اعدادي يعني قريت. تعرفي تكتبي؟ كنعرف، نعرف نقرا ونكتب. علاش اختاريتي؟ المهم زعما بغيت نعاون عائلتي. الوالدين. مع عائلتي داكشي الساعة. دابا السيدة جات تعاون عائلتها ولات هي خص اللي يعاونها. دابا هي شاد في هاد اللحظة هذه هي خص اللي يعاونها. دابا راه مصاريف باش تداوى. و غنوقفوا مع حنا، وقفوا مع المحسنين و وجا واحد الرسالة لجمعيات نسائيه، جمعيات حقوقيه، خاص يبان. في الاصوات ديال وجهنا نداء لجميع الجمعيات وجميع الحقوقيه، جمعية حقوق الانسان، جمعية خادمات البيوت. لانه صراحة السيدة ملي كتبقى تدوي يعني اللسان كيعجز، كيعجز على الكلام، والله العلي العظيم. الله ياخذ الحق. فعلا والله الا مبقيناش عارفين ما نقولوا، لان الحالة ديال هاد البنت كارثيه. 27 عام، شوفوا التكرفيس اللي ولات فيه، خارجه بالحوايج اللي كانت خدامه بهم، هربات. يعني كي تنقولوا شي واحد اللي بغى يعتق روحه، لانه ما عرفتش الله يحفظ شنو كان غيوقع لها من وراء هذا الشيء. شوفوا.